السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد لقناة المعارف، ومعرفة جديدة ومعلومة جديدة ونصيحة جديدة بإذن الله. اليوم نقول لكم نصيحة أو علاج للسعال الحاد، لأننا في فترة البرد، رانا في الشتاء، ومرض الزكام والسعال يصيب الحلق. النزلات البردية تكثر في هذا الفصل، في فصل الشتاء. الخلطة هي خلطة طبيعية وخلطة سهلة وخلطة في متناول الجميع، وهي مجربة ونافعة بإذن الله. هذه الخلطة على ماذا تحتوي؟ الحرمل، والحرمل هذا يجي اللون تاعو بني. كي تروحوا عند العشاب، عند العطار، يوريكم 10 غرام من الحرمل، 10 غرام من الزعتر، 10 غرام من الحبة السوداء، 10 غرام من السانوج، 10 غرام من الحرف. هذا الحرف تاني عشبة. كامل هادو تلقاوهم عند العشاب. دقوهم مليح، سواء اللي عندها الخلاط الكهربائي تخلطهم في الخلاط الكهربائي، اللي ما عندهاش بالمهراز تطحنهم، تطحنيهم وتخلطيهم بالعسل الحر وزيت الزيتون. لما عندكش العسل الحر ديري العسل، بصح من الأحسن العسل الحر. تخلطيهم بالقليل من العسل الحر وزيت الزيتون، وتبداي تاكلي ملعقة الصباح صغيرة، وملعقة كي تجي ترقدي. ملعقة الصباح على الريق وشوية ماء، ولا تشربي شوية ماء قبلها فقط باش ما يحصلكش ولا بعدها شوية ماء. المهم ملعقة الصباح صغيرة، ملعقة العشية، وتشوفوا النتيجة كيش دايرة. وردوا عليا في لي كومونتير في أقل من أسبوع. هذاك السعال، الكحة كما احنا نقولوا، الكحة هذيك الصامتة، هذيك اللي تفوت. مام أنا خطرة 2 موا قعدت فيا هذيك الكحة. كملت الدواء تاع الطبيب، وكملت السيرو، وشربت زيت الزيتون وحده، وشربت وما بريتش، ودرت سكر القندلي، كان يديروا السكر القندلي. لكن هذه الوصفة هي وصفة فعالة. واللي ما يعرفش، هذا الاخر يشوف التصاور تاعهم في الانترنت. لكن اللي كي تمشي عند العطار تقول له الحرمل يعرفها، تقول له الزعتر يعرفها، تقول له الحبة السوداء يعرفها، السانوج يعرفه، الحرف يعرفه. كامل تصيبوهم عند العشاب. 10 غرام فقط، 10 غرام فقط، تطحنوهم وتخلطوهم بالعسل الحر وزيت الزيتون. إن شاء الله نكون فتكم اليوم بهذه المعلومة، والله يشفي الجميع وربي معاكم. وإن شاء الله نتمنى لكم دوام الصحة والعافية. وما تنساوش تابوناو معايا، وديروا جيم، وبارطاجيو، وشجعونا، وكومنتيو لي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.